مازال دقيقة عندنا مين نكملوا مع اخر rubrique، l'équipe type. l'équipe type. احسن 11 ملاعب اللي لعبت معاهم امين. عندك البلبولي، على اليمين نحط صابر بن فرج. صابر بن فرج في l'axe، عمار وسيف، على اليسار مهدي مرياح. ثم اللي في الوسط نحط برا. تشكيل. لحظة برك. مش كلمة. باش نعطيك في الوسط نحط، باش نعطيك في الوسط نحط خالد بدره و لعبت مع خالد بدره؟ قلت خالد بدره، خالد القربي. خالد القربي. ننسي، نحبه برشا ونعزه برشا خالد، ونحط بحذاه زقاوة الله يرحمه. الله يرحمه. gaucher. زقاوة لعبتوا في القروان مع بعضكم؟ لا لا، اما لعبت ضده. لا معاه. لا. في اعطيني كان معاه. لا لا، معاه لا. اعطيني كان معاه. تحب كان معايا، نحط معاه مع زهير على اليسار. في الوسط عند وصلنا خالد. نحط ميسالش، خاطر هذايا ممكن الكورة ما عطاتوش حظه كما يلزم، وجدي الدرعي في الوسط. على كان يلعب على جناب وجدي الدرعي؟ نتفكر لا، كان dix. dix. كان dix، اجري تلقى الكورة قدامك. اللي لعب في ال club هذاك؟ لا، لعب في القروان. يلعب في القروان في ال club؟ لا، ما لعبش في ال club. تحكي انت على، لا لا، ما لعبش. صبري يونيس نحكي عليه. صبري يونيس. عرفته. Attaquant من احسن ما انجبت الكره التونسيه، لكن مخه. اعطيتني زوز في الوسط، القربي وجد الدرعي. تحب على اليمين؟ زيدني واحد اخر. على اليمين. زيدني شكون في الوسط؟ شكون اخر في الوسط؟ نحط ك qualité ياسين وايهاب. مازالوا زوز. مازالوا زوز. انت واحد اخر. لا لا، انا لا، انا لا، ما تحطنيش انا. نحط يوسف ولا يوسف، وشكون اخر لعبت معاه باهي برشا attaquant؟ الخنيسي. تشكيله هجومية بامتياز هذا. نحب فيها pivot واحد. نحب l'attaque خويا. كانت هذه l'équipe type. L'équipe type.